ولذلك هو بيلف هينزل عليك ارهاق. تعالى مصطفى استلم، اقعد معايا، اقعد معايا يلا. تعالى اقعد معايا عشان تلبس الحركه. احنا قلنا احنا في وضع الالتحام اهو، دخلت اهو، رجليا دي تلاقيها فايده اللي هي بتقشبر، دي بتقشبر، ديت الكعب ده بيقشبر، بيكنس. انا مش هلف برجلي، بس شوف عامل ازاي. ودي بردك لها فايده، الماسكه لها فايده، بترفعها شويه، ترفعها على الارض شويه عشان تخف وزن على الارض. تاني يعني لما باجي امسك ده ارفعه فوق شويه كده من تحت باطه اهو، من تحت باطه ماسكه ازاي عشان ارفعه شويه. يعني انا واقف اهو عشان برفع واحد، ارفعه بس سنت على الارض. السنت ده بقى تبدا تشبط فيه، يعني مجرد يرفع سنت على الارض يبدا اشبط هنا اهو.